السلام عليكم ومرحبا بكم معي من جديد على قناتي قناة عالم خديجة. كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا فيديو اليوم. بالنسبه للبنات اللي كيشوفوا القناة لاول مرة ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا كل جديد. إذن كيف ما كتشوفوا معايا فطبق اليوم او وصفة اليوم هي عبارة عن اصابع ديال الكفتة مشرملة مع الخضر في المقلاة. فهو طبق سريع وكيمكننا نحضروه بسهولة وكيجي لذيذ كذلك ومغذي. فكنتمنى ان شاء الله انه ينال الاعجاب ديالكم، وطبعا الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي لايك للفيديو وتعليق من تعليقاتكم الجميله. فبقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. اذا هنا عندي تقريبا ربعه ديال الكفته اولا 250 غرام ديال الكفته، زوج بصلات صغار اولا متوسطين من هذا الحجم كيف ما كتشوفوا، تقريبا عندي فلفله ونص. فالخضر كتبقى على حسب عدد افراد الاسره، كيمكن لكم يعني تضيفوا حتى اكثر. وهنا غنخدم بالسكينجبير طري، ثم غادي ندير الخرقوم بالبلدي الطري اللي كيتواجد يعني بكثره عندنا، ثم فص من الثوم. فبالنسبه للخرقوم البلدي اولا خرقوم عرق كيف ما كنسميوه حنا في المغرب، ها هو البنات بالنسبه للبنات اللي عايشين في اوروبا فكيمكن لكم تلقاوه في ليدل. فانا صراحه جربته وجاني رائع رائع بزاف، وكيطلق النسمه احسن من الخرقوم العرق اللي اولا الخرقوم البلدي اللي حنا اولا الكركم اللي مولفين كنخدموا به وهو مسحوق. فصراحه انا كيجيني زوين بزاف وكنستعملوه حتى في وصفات ديال الحميه. يعني كيمكن لي يعني نغليه غير في الماء اولا كنغليه في الحليب وكنشربه في الليل، فهو زوين بزاف وكيصفي الكبده وكيصفي الداس. هنا غنبدا غادي نقطع هاد الفص ديال الثوم، وطبعا المقلاة وضعتها على نار هادئه. فصراحه انا كيعجبوني هاد الاطباق اللي سهله يعني دغيا كنحضرهم في المقلاة. هنا غنوضع القليل من زيت الزيتون، مهم فاش غتشحر ليا ديك البصله وديك الكفته والخضر. فصراحه بالنسبه للتوابل طريه فما كاينش ما احسن منها. انا هنا غنقطع داك الطريف اللي خديت ديال الخرقوم بلدي اولا الكركم، غادي نقطعو على هذا الشكل. وكنكرر ان البنات اللي في اوروبا كتلقاوه في ليدل موجود بزاف بزاف ديال الاماكن، يعني بزاف ديال المتاجر اللي كيبيعوا فيها هذا الشيء ديال مهم الخضره وهذا، ولكن اغلبيه كتلقاوه في ليدل فهو موجود دابا حاليا. يعني انا لقيته في شحال من ليدل حدايا. شوفوا كيفاش كيطلق اللون ديالو. والريحه ما نقولش لكم عليه، يعني الريحه زوينه كيخلي الريحه في الاكل زوينه بزاف. هنا غادي ناخذ طريف ديال السكينجبير غادي نقيه، وغادي نقطعو حتى هو بنفس الطريقه اللي قطعت بها الخرقوم البلدي اولا الكركم. ها هو كيف ما شفتوا فانا قطعت داك الطريف وضعته كيتشحر. فإلا شفتوا راه كيبان لكم اللون يعني ديال الخرقوم بدا كيطلق في الزيت. وهنا غنبدا نضيف الخضر. فانا قطعت البصله على هذا الشكل هذا، دائما زوج بصلات. كيمكن لكم تستعملوا البصله البيضاء من الاحسن، انا كانت عندي موجوده هاد الحمراء فكيجي نفس يعني نفس الشيء. كنحاولوا نحلوا البصله باش كتشحر لينا بسهوله.
بالنسبه للفلفل كيمكن لكم يعني ديروا يعني كاع الالوان اللي عندكم ديال الفلفل، ماشي ضروري غير الحمراء بوحدها. المهم الفكره هي هذه، وانتم كيمكن لكم يعني تضيفوا اولا تزيدوا شي نوع ديال الخضر، ماشي مشكل. فهاد الطبق هذا كتمشي معاه حتى القرعه الخضراء، حتى هي كتجي معاه زوينه وكتعطينا داك اللون الاخضر زوين للطبق. كنشحروا البصله حتى كتنزل. هنا بعد ما نزلات فغنضيف الملح. الملح كيبقى على حسب الذوق، ثم البزار. بالنسبه للبزار، هاد النوع ديال البزار راه موجود في اليد دابا، فيه بزاف ديال الانواع ديال البزار، كاين الاحمر كاين الخضر كاين الكحل وكاين الابيض. حتى هو فيه واحد النسمه رائعه، فحتى هو راه كتلقاوه في اليد البنات اللي في اوروبا. وطبعا البنات اللي في المغرب في الدول العربيه كيمكن لكم تستعملوا البزار عادي الاسود اولا الفلفل الاسود. فهنا كنشحروا هاد التوابل مع البصله، ثم كنضيفوا ليها الفلفل. كنحركوا الكل جيدا. صراحه هاد الطبق هذا لذيذ بزاف. بالنسبه للكفته انا هنايا ما غاديش نتبلها بزاف، لان داك السكينجبير وداك الخرقوم اولا الكركم اللي وضعت في المقلاة في الاول راه غيطلقوا واحد النسمه رائعه. ومن الاحسن ما نكثروش التوابل باش ما تمشيش لينا ديك النسمه ديال السكينجبير ديال الخرقوم. فهنا كيف ما كتشوفوا غادي نكتفي غير بالفلفل الحلو اولا التحميره اولا البابريكا. صافي والكمون. فانا ما غنوضع لا بصله لا حتى شي حاجه في الكفته، لان ديجا عندي البصله كثيره في المقلاة اللي غادي نشحر في هذه الكفته، ولهذا انا اكتفيت غير بديك البصله. ثم الملح حسب الذوق. صافي هذه هي العطريه اللي غادي ندير، والقليل من الفلفل، اما الاسود اما هذا اللي قلت لكم يعني اللي متوفر عنده. صافي غادي نعجنها وغنشكلها على شكل اصابع، ونتلاقى معكم من بعد ان شاء الله. هنا الخضر ديالي كيف ما شفتوا راه فبدات كتنزل. غادي نغطيها حتى كطيب واحد شويه، وغادي ندوزو باش نشوفوا كيفاش شكلنا الكفته. اذا الكفته انا شكلتها هكذا على شكل اصابع، كيمكن لكم ديروها بالطريقه اللي عجبتكم مستديره اولا كيف ما بغيتو نتوما. هنا غادي نشوفوا الخضر فبدات كطيب. كما كنعرفوا في الكفته راه ما كطيبش يعني ما كتاخذش وقت كثير ديال الطياب، فضروري ما كنشحروا ديك الخضر هي الاولى حتى كتبدا تنزل، عاد كنضيفوا لها الكفته من بعد. وهنا غادي نبدا نستف هاد الكفته فوق الخضر. على هاد الشكل. فعادة ما كنعرفوا يعني الكفته كنطيبوها على شكل يعني بمطيشه اولا طاجين هكذا، غير بمطيشه وهذا. فهذه فكره انا كنديرها دائما وكتعجبني، يعني صراحه كطيب ليا بسهوله وكتجي زوينه لذيذه.
وكنغيرو يعني في الاطباق مره مره. صافي هنا غنغطي عليها حتى كتغلى شي شويه. ومن بعد غنشوفوا كيفاش غتجي. هنا بعد ما بدات كتغلى فانا غادي نحركها على هذا الشكل. فكيف ما لاحظتوا فانا ما ضفت لا ماء لا حتى شي حاجه، طابت يعني الخضر طابت في الماء ديالها والكفته، لان البصله الفلفله كلهم كيطلقوا الماء، وحتى الكفته حتى هي راه كتطلق الماء شويه. صافي غنغطي عليها عاوتاني باش نزيدو نطيبوها اكثر. هنا غنضيف اضافه يعني اللي بغى، ماشي ضروري، واحد الملعقه كبيره ديال صلصه الطماطم باش كتعطينا شويه ديك الخصوره لداك المرق اللي تلقات الخضر. هكذا صافي كنحركو. كيف ما كيمكن لكم يعني تضيفوا الطماطم طريه. بالنسبه لهاد الكميه ديال الكفته وهذا يعني ممكن ديروا 2 مطيشات صغيورين مقطعين على شكل مربعات، فحتى هما كيعطيو واحد المرق زوين. وهنا بعد ما طابت لي الخضر والكفته وتشحرات مزيان جات على هذا الشكل هذا، فلكم الاختيار، يا اما كتنشفوا الماء يا اما كتخليو داك شويه ديال المرق باش يعني المهم على حسب الذوق. هنا غنضيف الاضافه الاخيره بعد ما طفيت البوطه، غادي نضيف المعدنوس طري. اذا بعد ما طيبنا شرملنا هذه الكفيته في الخضر فكتجي على هذا الشكل هذا. فكنتمنى اخواتي انها تنال الاعجاب ديالكم هذه الوصفه ديال اليوم ان شاء الله. وطبعا الى عجبتكم ما تنسوش تخلوا لي لايك للفيديو، تعليق. وما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم السلام عليكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. وبالنسبه للبنات اللي كيشوفوا اللي كيشوفوا القناه لاول مره، ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. اذا السلام عليكم.